في البداية كده لازم تصلي على حبيبك النبي. معانا عمر حضر التمرين من غير حذاء، فطلب مني ان هو يتمرن، فانا اتكلمت مع عمر وقلت له مفيش اي مشكلة، انت بقى كمدرب لازم تكون مستعد للمواقف اللي زي دي، وانا كده هدفي ثابت وهشتغل عليه، ولكن لازم افصل الهدف على حسب الموقف اللي انا فيه. في المواقف اللي زي دي لازم احافظ على سلامة اللاعب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الكابتن سعيد المصري. معنا اليوم موزة وبخيت وعمر وزيزو. انا هنا شغال من خلال مدرسة التدريبية وكمان من خلال منظومة التطوير التمرير، وده كان هدفنا اليوم. في البداية كده احنا هنا في مرحلة العرض، وده دوري انا هنا علي العرض والشرح، واللاعب عليه الاستيعاب والتصور والتخيل. ما النجاح عامل مشترك بيني وبين اللاعبين. هنيجي نتكلم عن هدفنا اليوم. هدفنا اليوم من اكثر المهارات استخداما اثناء المباراة، وهدفنا اليوم هدف من ضمن اهداف مثلث المهارات. ما هو انت كمسؤول فني لازم تعرف خصائص وتفاصيل وفنيات الهدف اللي انت هتشتغل عليه. احنا هدفنا التمرير، وعندنا كمان اهداف بتخدم هدفك الرئيسي، والاهداف اللي بتخدم هدفك الرئيسي السيطرة والجري بالكرة. زي ما قلت لك احنا بنشتغل من خلال مدرسة التدريبية، شغالين فيها على اختصار الزمن، بمعنى ان انا اشتغل على اكتر من هدف. يبقى كده انا عندي هدف اساسي رئيسي بشتغل عليه، وعندي كمان اهداف بتخدم هدفي الرئيسي. وعلشان انجح هدفي لازم اركز على اهداف منظومه التطوير. واهداف منظومه التطوير عندي هنا الزمن والاداء والتوقيت والتكرار. وكمان علشان انجح هدفي لازم اركز على النقاط الفنيه، والنقاط الفنيه عندي هنا جزئين: جزء اجباري لازم يتطبق، والجزء الثاني هيتاخد بتدرج. والنقاط الفنيه الاجباريه عندي هنا الرؤيه ودقه التمرير والخطوات الأمامية والتحكم والسيطرة. موزة وبخيت وعمر وزيزو ما عندهمش أي مشكلة وهم شغالين، هم عليهم التركيز والتنفيذ، وأنا دوري كفني التصحيح وبعدين التقييم. عندنا مسؤولين عن الرياضة محترمين وكمان شطار، لو اجتمعوا على الأمانة والعدل والإخلاص والشطارة أكيد هنكون في حتة تانية خالص. ولكن يا ريت نبعد عن المحسوبية والواسطة. علشان تبدأ صح لازم تشتغل من القاعدة من تحت، من البراعم والناشئين. لازم تصرف على القطاع صح، وتختار مدير تقني فني عن القطاع بيفهم صح، يقدر يحط برامج تدريبية فنية محطوطة باحترافية. وانت كمسؤول عن النادي لازم تفرق بين الاسم والأداء، لأن الكورة بالأداء مش بالأسماء. لازم النادي يركز على المدير الفني التقني مش مدير فني للقطاع، لأن الفرق شاسع بينهم هما الاتنين. لو انت اخترت مدير فني تقني للقطاع أكيد هيختار مدربين شطار هيطبقوا شغله صح. كل التحية لكل المدربين الشطار المحترمين، وأنا أعرف منهم كتير. دايما بقول إن التدريب قصة بحكيها دايما للمدربين واللاعبين، والقصة عندي هنا لو انت صاحب شركة او صاحب مشروع، بالتأكيد انت عندك منتج بتشتغل فيه. طالما انت بتشتغل وبتجتهد اكيد ربنا هيكرمك فيه. فالكورة بالنسبة لي انا مشروع. شكرا لموزة وبخيت وعمر وزيزو، دمتم في حفظ الله، وتحياتي ليكم وعلى الله التسهيل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.